नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई कि सराय बड़े मुबारक सफर बाने रवानी दा हज सफर बड़ी बड़ी لعلم بين التبليغ بين جهالا وبتان في سبيل الله بين سبق لنا رواني لبشر يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي أقام جدواكم ذاك اسمه يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وروه بالحرام فأنا يستجاب لذلك سلام نكسر هذا المبارك سفر المواني أو درد غبار بكروته والسفر کی سعی فخار بدل سفره فخار بعد غبار كله المسافر دعاء رب العالمين قبله بريشان حادث دعاء رب العالمين قبله لكن لذلك دعاء قبله أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء جاب الببر يختبئ أو جاب الببر السفاد وجنا فلما ببر غبار بوتي أسمعت بلاس شكله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي وستقول ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وروي بالحرام فأنا يستجاب لذلك سلام من سفر كروان دو پریشان حال جو مسافر جب غبار کے پروت پریشان حال کسے لیکن دعاواری دعا اللہ نقبل ومطعمه حرام ولا خوراک بحرامي چاہے وہ پیسے بڑھتے چاہے وہ سارے سیاح بخورے طلب الكرام چاہے وہ پیسے بڑھتے وہ جب خرچ رہا وہ جو بڑھتے چاہے وہ زیادہ سکورے وملبسه حرام جاوه حرام ابو جامعه چاہے بڑھتے یا وہ چاہے پیسے بڑھتے چاہے وہ زیادہ جواب ومشربه حرام ورزقك حرامي رزقك حرامي إن كان بيسيب بذكره فهذا ميدانا يبسع رسل بيسيب رسل فأنا يستجاب لذلك رب العالمين ورزق سبحانه قبله هذه حرام حلال غير خيال بكاري إن سبع الحمد لله هو عبادة سلسة من جنة وجلسه تلاوته وتبلغ وجوده تعمته لكن حرام حلال تمزن بدل تبدأ رسول الله شهر الجخور حانا كنبي على سلام الجوزات احتياط كر صحابة الكرام واحتياط كر